Salut mes amours, j'espère que vous allez bien. Donc Luma, comme promis et comme prévu, j'ai dit comme une nouvelle vidéo sur ma chaîne Rimet Brunette. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, aussi de laisser les pouces bleus, comme ça n'affiche la vidéo عجبتكم. Donc le sujet de la vidéo à dire compte sur mon rangement make-up. اللي بزاف ديال البنات بغوني انا ندير لهم هاد la vidéo هادي حيت sur Instagram j'ai parlé du انني تحولت انا j'ai changé de maison avec mes parents et ma prochaine dit mon ancienne chambre d'abord là ça dit une nouvelle, de nouveaux meubles, de nouvelles fournitures. Je sais que vous attendez avec impatience le retour, mais je peux pas vraiment vous le faire d'abord parce que mazal ma salitch de la chambre d'y mazal naqsini bzaf ديال les meubles, mais pour mon rangement make-up غادي نديرو لكم دابا. Et si vous êtes intéressé بهاد la vidéo هادي بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا mon coiffeuse, mon rangement make-up, كيفاش كنقاد le make-up ديالي et tout. المهم tout. Donc si vous voulez voir هادشي هذا بقاو معايا حتى الاخر et je vous embrasse. Salut mes amours, donc mon coiffeuse, il se présente comme ça. Donc la commande hadi كنت Ikea, la chaise aussi Ikea, le miroir Ikea, le miroir Ikea, les rangements les pinceaux aussi Ikea, les trucs là pour les bougies aussi Ikea. Je pense à Shigaka Ikea, oui, et aussi hadou les lampes. Donc هادو تاهم ايكيا كيتشراو بوحدهم. دونك كيتشرا غير هذاك لو سيبور ديال لي لامب اي ابري كيتركب كتشري ليه واحد الخيط اللي كيبان لكم راه هو لتحت. دونك افيك مون بير صاوبنا هذا. دونك جمعنا هاد لا لامب هاد لو سيبور مع هاد لو سيبور درنا ليهم خيط واحد اي لقيناهم في هذاك داك الكونيكتور اللي كيشعل وكيطفى et le prix tellement et puis c'est tout. Donc d'abord غادي نوريكم شنو عندي les pinceaux le make-up اللي عندي. Alors pour كيفاش اصلا جمعت هادشي هذا كاع كامل, كيفاش درت هاد لو رونجمون. Donc j'ai pris les petits paniers هادوك شريتهم je pense هذا le petit panier 5 dirhams هذاك حتى هو et tout. Donc شريت des petits paniers باش نجمع فيهم. et pour هادشي هذا اللي طويل خليته بحال هكا c'est beaucoup mieux comme ça tu vois زعما les palettes les couleurs. كاينه واحد لا petite palette لتحت oui. donc جمعت هادشي بحال هكا. alors je vous explique. هنايا درت les fonds de teint. دونك هنا عندي كاع لي فون دو تان اللي كنستعمل ها هما بلس هاد لا بيبي كريم. هنا عندي لي برايمر لو سبراي فيكساتور اي تو. ابري هنا عندي لي بودر ديال بودر ماتيفيونت ديال بيكينغ وداكشي. دونك هادي ديال دوبل فاسات ايف روشي. كاينه وحده لداخل ديال كوفر مارك ها هي. et هنا عندي ان فون دو تان ديال ايف روشي. ابري هنا عندي كاع لي باليت. دونك هادي اون باليت ديال لونتي سيرن اي تو. هادي سي اون باليت بور لي يو. هادي اللي درت لكم اخر وحده في انستغرام. دي باليت ريفولوشن اي تو اكسيتيرا. هنا عندي دي بتيت باليت ديال هايلايتس. دونك هادي ديال هايلايتر هذا ما مقادش normalement هادشي هذا خصو يكون متيول. Donc des petites palettes de highlighter, aussi des palettes bronzantes. هنا عاوتاني bronzante. هنا c'est
لي باليت ديال الفار بوبيير. هذه سي ما بروميير باليت ديال الفار بوبيير، هذه ديال ميبلين تقريبا كلها طاحت كلها سالات. ابري هنايا عندي كاع دوك لي ايلايتر لي اوسي لي فراجو اللي فيهم شويه ديال ليلوميناسيون، بحال دابا هذا ديال سميتو لا مارك سي تو موا ميس اوروب. هذا سي ان فراجو et en même temps فيه l'illumination. دونك كنديرو مع هاد لي ايلايتر. دونك هذا essence révolution هادو ce sont des mini eyeshadow mono eyeshadow plutôt ديال essence زوينين بزاف. انا نوريكم لا دوزيام. j'ai adoré les couleurs. et du coup après عندي هنايا l'éponge ديال l'huile technique كنخليها في الساشي ديالها c'est beaucoup mieux. et après في هاد لو كونتونون هذا عندي كاع لي زانتي سيرن tout ce qui est en rapport avec تحت العينين وفوق العينين. دونك عندي هاد لو ستيك كونتورينغ ديال بيوتي اديكت، عندي هنا جوج. عندي اوسي انتي سيرن هذا بازا بوبيير. مون انتي سيرن بريفيري هذا ديال اسانس. عاوتاني عندي ديال فيتمي. هذا اوسي واعر بزاف ديال فلورمار. اي عندي هنا اون بودر ديال الحجبان دونك تو سكي اون رابور افيك لي زيو. عندي اوسي هنا ان سيروم ديال تحت العينين هذا ناتوريل فيه دي زويل. اوسي عندي ان جيل ديال ان جيل ديفاتيغون بور لي زيو دي ايف روشي. دونك هنا كندير كاع تو سكي اون رابور افيك لي زيو. et puis après هنا عندي لي روج à lèvres. دونك هنا عندي كاع دوك لي روج à lèvres اللي كيكونوا اون فورم كبيره بحال الشكل ديال دي غلوس بحال هكاك لا فورم ديالهم كبيره. et by the way لو روج à lèvres اللي دايره دابا هو هذا ميتاليك ليب شارمر مات ديال فلورمار في لا ريفيرونس 06 سيداكتيف. دونك هنا كندير كاع لي روج à lèvres اللي عندي كيكونوا طوال بحال هكا. ابري هنا فهاد لو كونتونون هذا عندي كاع لي روج à lèvres اللي كيكونوا بهذا الشكل هكا. دونك جو في فو فير اون فيديو على لي روج à lèvres اللي كيجيو مع لا كولور ديال لا بو بحالي اوليف. دونك هنا عندي كاع لي روج à lèvres مات. عندي اوسي دي بوم à lèvres. عندي دي روج à lèvres اللي هما كريمو. المهم je range tous mes rouges à lèvres هنا. après في هاد لو بتي كوين كنجمع لي بودر برونزونط اللي كنستعمل ديما. دونك عندي هاد لا بودر برونزونط ديال جوردانا، عندي هادي ديال سيفورا، عندي لا بودر كومباكت ديال افون، اون بودر ماتيفيون ديال فيشي، ان بلاش ديال ماك et un autre blush ديال اسانس. et aussi هادي كنحماق عليها. هادي المنجره ديال اسانس فيها جهه كبيره وجهه رقيقه. جوبونس جافي بريزا شي 15 درهم بحال هكا عندهم. اي زوينه بزاف ما تقطع ليا تما. اي ابري عندي هنايا لتحت باسكو سي في هاد لو كوافوز هذا فين جو مي ماكي جو مي ما كريم بور لو جور بور لا نوي اي تو. دونك دايره هنايا ما كريم دو جور اي دو نوي هادي ديال هيدرا فيجيتال سالات ليا خديت وحده اخرى باسكو كتحمقني ديال ايف روشي. ابري كاينه اون اوتر كريم ديال بيفاس. هنا عندي ان ليب بالم ديال اوريفلام تندر كير زوين بزاف هذا. اي عندي اوسي هاد لو ليب سكراب ديال برايمارك زوين بزاف بزاف بزاف. كنحماق عليه هذا باسكو فيه ريحه ديال الشوكولا اورانج ديجا شوكولات اند اورانج فريغرانس فيه بجوج. ابري هنا عندي واحد لو سيروم ها هو كيبان لكم هنا ان سيروم تي تري ديال دكتور تونا ديال فارماسي. المهم هنا كنجمع كاع تو سكي اون رابور افيك لو ميكاب وخا الصراحه ماشي. اي دونك ابري نجيو لهنا ايسي جو مي تو لي كريون اللي عندي لي ايلاينر اوسي لي بروس ديال هادي اون بروس ديال الحجبان جو لا مي افيك تو لي تروك كي اون رابور افيك الحجبان باسكو هنا عندي كريون بور الحجبان هذا ديال W7 هذا ديال كيكو
المهم هنا جمع كاع لي crayons. Après ici جمع tout ce qui est en rapport avec les lèvres, tous les crayons pour les lèvres que je possède كنحطهم هنا. C'est beaucoup plus pratique ملي كتحطوا هادشي هذا في des petits rangements comme ça. كتعرفوا راسكم فين حطيتوا الحاجه اي اوسي كلشي كيكون باين. هاد لو ماغ هذا كيعجبني بزاف، بيرسون ني بارفي، كنت خديته من كيتايا. اي ابري هنايا في هاد لو بتي تروك زوين مات. دونك ici je mets les mascaras que j'utilise chaque jour. راه كاين واحد الماسكارا هنا مسكول ما عليناش. les mascaras que j'utilise chaque jour. Et ici هنايا عندي tous les pinceaux que j'utilise. هنا je mets les pinceaux الكبار بحال هذا ديال Yves Rocher، هذا ديال فارماسي، هذا ديال بيوتي اديكت. دونك كاع لي بانسو كو جوتيليز الكبار والصغار، هادو كاع الصغيورين كو جو ترونسبورط افيك موا ملي كنكون نسافر ولا شي حاجه. اي اوسي ما نساوش هاد الفان براش، هادو ديال هايلايتر فنين. ابري في هاد لو بتي هاد لو كونتونون هذا دايره كاع دوك لي بتيت بروس لي بتي بانسو بلوتو ديال الاي شادو ديال فوق العينين. دونك هادي هادو بي سي تو سي تو سكو جي. دونك كنحاول ما نكثرش، كنحاول نخلي هاد لو كوافوز هذا نقيقي وزويون ومتيول ومؤدب. جيم با ترو ملي كتكون الدنيا عامره بزاف. دونك et voilà, c'est mon rangement. هذا هو le coiffeuse ديالي. je vous ferai un room tour après. دابا j'essaie انني ما نبينش لكم كلشي اللي عندي في البيت، mais je vous ferai un room tour ملي نسالي بيتي ان شاء الله. Je vous aime trop et merci beaucoup de voir mes vidéos. Et pour votre support انكم كتسبورتيوني، انكم كتشجعوني انني نبقى ديما كنحط لكم دي فيديو اي تو، ça me fait hyper plaisir. Et donc ما نطولش عليكم، بسلامه et à la prochaine vidéo ان شاء الله.